السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن علاج التهاب المعدة. طبعا احنا عارفين ان التهاب جدار المعدة بينتج من بعض الأسباب، أهمها جرثومة المعدة، والناس اللي هي بتفرط في القهوة والنسكافيه، أو بتفرط في التدخين، أو بتشرب كحوليات بكثرة، أو الناس اللي بتاكل أكلات حارة أو بها شطة أو توابل كتير. كل الناس دي معرضة إن يحصل لها التهاب في جدار المعدة. المقصود بكلمة التهاب جدار المعدة اللي هو التهاب الغشاء المخاطي المبطن لجدار المعدة. طبعا في بعض الناس أيضا اللي هي خصوصا الناس الكبار في السن، اللي هم بيعانوا من التهابات في المفاصل وآلام في العظام، أيضا بيستعملوا سواء كورتيزون أو بيستعملوا أقراص مسكنة، اللي احنا بنسميها مضادات للالتهاب غير الاستيرويدية. كل دول زي البروفين، زي الكتافلام. كل الناس دي معرضة أيضا أن يحصل لها التهاب في جدار المعدة. كذلك الناس اللي بتكثر من المياه الغازية أو الكاكاو أو النسكويك أيضا معرضين لالتهاب جدار المعدة. في بعض الأمراض زي مثلا مرض كراون، ده بيصيب الجهاز الهضمي. أيضا هؤلاء المرضى معرضين أن يحصل لهم التهاب في جدار المعدة. الناس اللي هي بتعمل عمليات فقدان الوزن، او الناس اللي هي عندها حروق، او الناس اللي هي عملت عمليات كبيرة، ايضا هؤلاء الاشخاص معرضين ان يحصل لهم التهاب في جدار المعدة. طيب بالنسبة لهذه الاسباب، ازاي احنا بنشخص هذه الحالات؟ اولا بيعتمد على التاريخ المرضي. يعني لو الشخص ده اساسا اثناء ما الطبيب بيتحدث اليه بيقول والله انا عندي روماتيزم في المفاصل وباخد ادويه مسكنه، بنعرف على طول ان سبب التهاب المعده عنده ان هو الادويه المسكنه. او اذا كان عنده روماتويد او ذئبه حمراء وبياخد كورتيزون، يبقى الكورتيزون هو سبب جدار المعده، التهاب جدار المعده. او اذا كان هذا الشخص مدخن بكثره، او بيشرب نسكافيه وقهوه بكثره، او بيشرب بيبسي بافراط، كل هؤلاء بنعرف من التاريخ المرضي بتاعهم سبب التهاب المعده. لكن في بعض الاحيان بنلجأ ل عمل بعض الفحوصات زي صورة الدم، زي وظائف كبد، وظائف كلى. بنعمل اختبار جرثومة المعدة سواء كان في البراز أو في النفس. في بعض الأحيان بنلجأ لعمل منظار على المعدة، على أساس إن احنا ممكن حتى ناخد عينة من الغشاء المبطن لجدار المعدة عشان نعرف سبب الالتهاب ايه. في بعض الأحيان بنلجأ لعمل أشعة بالصبغة على المعدة. في بعض الأحيان بنلجأ لعمل أشعة تلفزيونية على البطن، لأن ممكن يكون الالتهاب مش في المعدة، ممكن يكون الالتهاب في المرارة أو في حصوات في المرارة. في بعض الأحيان بنعمل اختبارات للبنكرياس زي الإنزيمات الخاصة بالبنكرياس، زي السيرم لايبيز والسيرم أميليز. كل الحاجات دي كلها بتساعدني في تشخيص سبب التهاب المعدة. وفي نفس الوقت بعرف بالظبط إذا كان حصلت مضاعفات ولا لأ. طبعا احنا عارفين ان هذا المريض اللي عنده التهاب في جدار المعدة ممكن يعاني من غثيان وألم في البطن وتجشؤ وقيء، وفي بعض الأحيان بيحصل ارتجاع في المريء، وفي بعض الأحيان عنده فقدان في الشهية أو انتفاخ. وممكن يعاني من مضاعفات زي قيء دموي، او يكون في البراز دم خفي، او يحصل حتى في البراز يبقى لونه اسود نتيجة دم مهضوم. في بعض الاحيان ايضا ممكن العيان ده يعاني من انيميا نتيجة نقص فيتامين ب 12.
كل دي مضاعفات لالتهابات المعدة. أيضا ممكن نلاقي أورام بتحصل، وخصوصا مع جرثومة المعدة، اللي هي المرضى بتوعها اللي هم ما خدوش العلاج بتاعها. طيب بالنسبة لطرق الوقاية، أهم حاجة الابتعاد عن أسباب اللي هي بتسبب التهاب المعدة، زي التدخين، زي النسكافيه والقهوة، زي التوابل والشطة، زي المسكنات القوية، زي الكحوليات. كل الحاجات اللي هي بتسبب التهاب المعدة نبعد عنها. أيضا نهتم بالنظافة الشخصية، نغسل إيدينا كويس، نتجنب الأكل من المطاعم في الشارع، لأن ده ممكن ينقل لنا جرثومة المعدة. ونلاحظ إن جرثومة المعدة بتنتقل عن طريق الطعام الملوث، أو الأيدي الملوثة، أو حتى أدوات الطعام الملوثة. طيب بالنسبة للعلاج، طبعا لو هي جرثومة المعدة هي السبب، هناخد العلاج بتاعها. هو عبارة عن العلاج الثلاثي: أوميبرازول، كلاريسرومايسين، وتينيدازول، لمدة أسبوعين. وفي بعض الأحيان في حالة الفشل العلاج بنكرر العلاج مرة تانية، وفي حالة الفشل مرة تانية بندي علاجات أخرى لجرثومة المعدة. أيضا في بعض الأحيان بندي أدوية تقلل الحموضة، وفي بعض الأحيان بندي مادة الأوميبرازول اللي هي بنسميها مثبطات مضخة البروتون. كل العلاجات دي بتساعد في علاج التهاب المعدة. في بعض الأحيان أيضا بنساعد بالأكلات الطبيعية، زي الزبادي، زي العسل، زي الزعتر، زي البروكلي. طبعا احنا عارفين ان البروكلي مفيد بالنسبة لعلاج جرثومة المعدة. أيضا القرنبيط، الشاي الأخضر، كل الحاجات دي كلها مفيدة بالنسبة للتخلص من جرثومة المعدة وعلاج التهابات المعدة. أيضا الجنزبيل الطازج بيساعد أيضا في العلاج. لكن في وصفة طبيعية عبارة عن قشر الرمان، بناخده اللي هي الحشو بتاع قشر الرمان نفسه، بنجففه وناخد 200 جرام من من هذه البودرة، ونحطها على 50 جرام عرق سوس، ونضيف عليهم راوند، وناخد معلقة من هذا المسحوق صباحا ومساء. ده بيحسن كتير، لكن ده مش بديل عن العلاج اللي بيوصفه الطبيب. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.